هلو يا حلوين، اهلا معايا في قناه تركات في وصفات. الوصفه اللي احنا هنتكلم عليها دي وصفه بجد قنبله. دي علاج مركز للتساقط والفراغات والضعف. بتغذي الشعر الخفيف. بجد بجد من الاخر. الوصفه دي بتعمل ايه؟ بتوقف التساقط بسرعه جدا، بتملى الفراغات وبتطول وبتقضي على القشره والحكه، وبتدي لمعه وسمق للشعر، وبتظبط زيوت الفروه. يعني بتظبط زيوت الفرو، يعني لو فروتك دهنية هتقلل الدهون، لو ناشفة هيرطبها وبيخليها متوازنة. تمام. اللي قدامكم دوت الرز المخمر ده، مخمراه 24 ساعة. تمام. وبعد كده بعديها بصفيه، باخد المية بتاعته بحطه في مكان ضلمة، مكان دافي. وبعديها هنحط عليه الاعشاب اللي كنا عاملينها قبل كده، بس كانت في مية مغلية. الروزماري زي ما انتوا شايفين كده، كبشة قرنفل، حبة قرنفل كده. بعديها هنحط عليه حبة البركة. الحاجات دي كلها انا كنت متكلمة على الفوائد بتاعتها. بعديها الحلبة طبعا اللي انا اتكلمت عليها كتير جدا، كبشة كده برضو حلوة. بعدين هنقفلها ونرجها كويس جدا. ما تنسيش لو استفدتي من الوصفات بتاعتي تعملي لايك وشير وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. بس ما انتوا فكركم كده خلصت؟ لا طبعا ما خلصتش، الوصفة دي 2 في 1. انا كده طبعا انا خمرتها 12 ساعة برا. تمام. خمرتها في المية المخمرة اصلا بتاعت الرز اللي هي كانت مخمرة 24 ساعة. بعديها هصفيها زي ما انتوا شايفين كده. دي هتبقى 2 في 1، هقسمها ل2. اول حاجة هصفيها بس زي ما انتوا شايفين كده. ادي صفيتها دي المية كلها. بعديها هقسمها نصين. دي بقى ليه هقسمها نصين؟ هعمل وصفة بالاسبرين. الاسبرين ده معروف جدا للشعر، ده فظيع. الاسبرين دي بتوقف التساقط عشان بتنظف المسام من الدهون والقشرة، عشان البصيلة تتنفس، وبتصحي الفراغات، وبتنشط الدورة الدموية جامد فالبيبي هير يطلع، وبتعالج القشرة والحكة. الاسبرين مضاد للالتهابات والاعشاب، بتطهر طبعا، بتشيل تراكمات الزيوت، بيعمل تقشير خفيف للفروه، بيسرع الطول لان الدم بيوصل للبصيله اسرع. بس دي ما بتستخدمش كل يوم زي ما انتوا شايفين كده. هو الاسبرين دي بتستخدم 3 مرات بس في الاسبوع، علشان دي قويه جدا جدا جدا. تمام. اما بقى زي ما انتوا شفتوا في اول حاجه خالص اللي هي بتاعه الصبار، انا بحط بتاع 2 معلقة كبار صبار. دي جميله جدا جدا جدا، بتقل الشعر مع الاعشاب اللي انا عاملاها، وبتطول وبترطب وبتمنع هيشان، وبتقوي الشعر وبتدي لمعه، وامنه للاستخدام اليومي. ما فيهاش اي حاجه بنستخدمها كل يوم عادي، بس 3 ايام اللي هي بالاسبرين، والتانية بتستخدم كل يوم. تمام. في الايام اللي احنا مش بنستخدم فيها الاسبرين، انت هتشوفي الفرق بعينك، هتتصدمي من الفرق دوت. ان الاسبري مع الرز مع الاعشاب اللي انا حطيتها دي هتوقف تساقط وهتملي فراغات. اما الرز مع اما اللي بالصبار هتقل وتطول وترطب.